السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير، وحشتون. ان شاء الله النهارده نعمل مع بعض صينية الجلاش. روعة، حاجة كده روعة، بألف هنا وشفا. ما مقرمشة من بره وطرية من جوه، ومن بدون بيض، وحطلهاش لا بيض ولا اي حاجة خالص، هو اللبن وشوربة بس. حاجة كده تحفة، بألف هنا وشفا. نبدأ كده ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا بقى هنا معلقة زبدة حطيتها في الحلة، ممكن تحطي معلقة زيت على معلقة زبدة أي حاجة. معايا بصلتين مبشورين، نشوح البصل الاول وبعدين نحط عليه اللحم. البصله بقى اتشوحت شويه صغيرين معايا اهي، مش لازم تصفر، تشوح بس عشان تشوح مع اللحم. معانا بقى هنا نص كيلو لحمه مفرومه، نشوحه بقى معاها ونقطعه على قرن شطه ونحدقه، وكده بقى اللحمه اتحمرت معانا. كده بقى اللحمه اتشوحت معايا بقت حلوه. قطعت لها بقى قرن فلفل اخضر، القرن الفلفل ده طعمه وريحه حلوه اهو. احط لها بقى معلقه فلفل ومعلقه كمون ومعلقه ملح. كده بقى اللحمه خلصت معانا، نفرد بقى الجلاش. معنا بقى هنا لفه جلاش. اهم حاجه كنا جايبه الجلاش من مكان مضمون عشان تلاقيه حلو وطعمه حلو. معنا بقى هنا صينيه، ومعنا هنا معلقتين زبده مسيحاهم. ممكن تحط زبده وزيت او سمنه وزيت. احط بقى معلقتين في قعر الصينيه الاول واوزعهم في الصينيه. تدهني ما بين ورقه وورقه، تدهني بالفرشه عشان يبقى يطلع معاكم ورق وحلو. بالفرشه عشان ما تكتريش سمنه فيه يبقى تقيل. انا معايا بقى صينيه كبيره بتاخد ورقه سليمه عشان ما تنقش من الحروف، ده من هنا ولا من هنا. نعمل بقى العمليه دي لحد ما نخلص نص اللفه، وبعدين نحط اللحم. نحط اللحمه بقى في الوسط، بس لازم تعصي كله ما بين ورقه وورقه، رشه زبده كده عشان تبقى مورقه وحلوه معاكي. كده بقى انا حطيت نص الكميه، احط بقى اللحمه في الوسط. بسم الله. كده بقى حطينا اللحمه، احط بقى بقيه كميه الجلاش حلو. اهم حاجه تفرشي السمنه عليها كده بالفرشه عشان ايه، تبقى مورقه معاك وتبقى طعمها حلو. اخد بقى ورقتين اهو، نحطها بقى ونقطعها على طول. انا ما حطيتش بقى السمنه على وشها لسه غير لما اقطعها، عشان ايه، اعرف اقطعها حلو. وبعدين احط لها الزبده على وشها بقى. بسم الله. نقطعها مره بالطول ومره بالعرض، تطلع معاكم مكعبات زي دي كده.
تكون بقى مولعه على الفرن وسخن ادخلها على طول. ادخلها بس 5 دقايق في الاول وبعدين بقى احط لها اللبن، بس يا دوبك تسخن معايا، وساعه ما تسخن شويه كده اروح احط لها بقى اللبن على وشها. تاكلي بقى احلى جلاش بألف هنا وشفا. خلاص بقى كده جاهز. ادخلها بقى الفرن لحد هي بتاخدش وقت، تاخد منك ربع ساعه تلت ساعه. ساعه ما تصفر وتبقى حلوه كده اروح مطلعاها على طول. بس لسه بقى هحط لها لبن بس بعد ما احطها في الفرن 5 دقايق. ممكن بقى حطيت الصينيه 5 دقايق بس يا دوبك سخنت. عملت لها كنت غاليه بقى اللبن وبرداه، حطيت له بقى شويه ملح وشويه فلفل وشويه كمون وحطيته بقى حلو. اسقي بيه بقى الجلاش. ممكن لو عندك شوربه برده تحطي مع لبن معلقتين شوربه برده بيبقى حلو، خليه طري وحلو. اهم حاجه تكون غاليه اللبن عشان لو في اي حاجه ميكروب ولا اي حاجه بيموت. كده بقى سقناها حلو. ساعه ما تحط بقى تبقى تحطها في الفرن تصفر معاكي، تخليهاش بقى تحمر قوي معاكي. طلعها بقى تبقى كده جاهزه. بألف هنا وشوفي. ايه رايكم بقى؟ لسه مطلعه دلوقتي من الفرن. لما خدت وش من لونها احمر من تحت ورحت لها شويه 10 دقايق بس. حاجه كده تحفه. تبقى حلو بقى في العزومات. لو كنت عندك عزومه ولا حاجه تعمليها بتبقى جميله، متاخدش معاك وقت خالص، ولا حتى تلاش البيض ولا اي حاجه خالص. هو اللبن بس، لبن ومعلقتين شوربه اللي بيخليها بقى ناشفه من بره وطريه من جوه. جميله بألف هنا وشوفي. لو عندك عزومه بقى تعملي بقى جنبها فراخ مشويه كفته، تبقى حلوه قوي. اقطعها بقى واوريها لكم. ايه رايكم بقى؟ حاجه كده روعه بألف هنا وشوفي. ومورق وحلو ازاي. جميل. مستوى معايا على طول. وقعره قعره احلى من وشه، ولا ليزة ولا اي حاجه خالص في الصينيه. بألف هنا وشوفي. ينفع بقى معاك يكون عامل عزومه ولا حاجه بتعمل لي بقى جنبيه فراخ مشويه كفته، بيبقى حلو قوي. مياخدش معاك وقت، مفيش من نص ساعه يكون هو استوى. حاجه كده روعه. بألف هنا وشوفي. لو عجبكم بقى الفيديو تعملي لي بقى لايك وشير واشتراك في القناه. اشوفكم الفيديو الجاي. مع الف سلامه.